احنا ولاد المنطقة، ولاد المنطقة. هذاك وين خسرتهم، درك تشوفوا البيت. ما ندري يجبدوهم ولا لا، parce que البعض ما قدروش يجبدوهم. مازالوا العظومه نتاعهم، مازالوا واحد بيهم من هنا واحد 15 20 كيلو كلها لاباس. شعلت كاع يا ها. يخرج في الطريق الاخرى في الطرف. شوف السكان هذوك خلاها وراح. اي خلاها وربو ونجح. شوف ربي سبحانه كل واحد كل حاجة. والله خلاها وهرب. هاي قاعدة مطيشه من البارح. سلك هو. سلك وش بيك واش كتندم. لا والناس 8 الله يرحمهم. جبدوهم. خدت تريزيتي قطعوا كاع. هذه الماء تاع المالحه ومتخلط.